احنا اسفين يا بكرة، والله اللي احنا اكلنا دماغ. احنا اسفين. ده جريء قوي. انا هاكل مخ البقر. ادي المخ، ندي لك حته كده اهو. البقرة شكلها دلوقتي بقت مش ذكية. ده المخ من ربيع الشرقاوي. انت قافلها. انا قافلها، ما انت قاعد كده قاعد بترغي بس بدون هدف. انت اللي قافلها مش انا. يلا اتفضل يا باشا بقى، وقول لي وركز وقول لي. بسم الله. وانا احط دي بقى واقفلها كده كده. ايوه، حط في الطحينه. بسم الله. ايه ده يا رينا؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده رهيب. ده قشطه ده ولا ايه؟ مش عارف. احنا هنخلص الاكل النهارده وفينش. حلو جدا، حلو جدا، مفيش تعليق. تتبيله هاديه، طعم المخ واضح قوي، نظيف قوي، ما بيشدش، مفيش فيه عروق من جوه كده تخليك تشد معاك، بتدوب في البق. ايه رايك؟ صح. تقييمك كام؟ 10 من 10. انا كمان تقييمي للمخ من ربيع الشرقاوي 10 من 10، تحفه، لازم تجربه.